السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله دون سيت فيديو رايحين نشوفو دي ميثود تاع لا ريفيزيون ولا ميثود كيفاش تحفظوا كيفاش تنظموا الوقت تاعكم. دونك هذه فيديو سبيسيال بور لي 5000 ابوني. في هذا الفيديو راح نخرجوا شويه على المعتاد، نخرجوا من داك الروتين تاع كل يوم نديرو كور، كل يوم نديرو درس. رايحين نبداو لا فيديو تاع اليوم بمقولة، هذه مقولة قالها ألكسندر غراهام بيل. دونك هذا ألكسندر غراهام بيل هذا إنسان كان ناجح في حياته، يعني دار بزاف الإنجازات في حياته. من بين الإنجازات اللي دارهم الاختراعات اللي اخترع الهاتف. دونك هذا إنسان قالنا concentrate all your thoughts upon the work at hand. The sun's rays do not burn until brought to a focus. دونك كان ترجموها بالعربية يقول لك كونسونطريت معناتها ركز كاع الافكار تاعك على العمل اللي تقوم به. معناتها كي تكون تقوم بعمل ولا راك دير فيه مهمه ولا التفكير تاعك يكون في على هذيك المهمه، معناتها ما تفكرش في امور اخرى. يعطينا هنا مثال تاع اشعه الشمس، معناتها the sun's rays. اشعه الشمس ما تحرقش مي تكون متجمعه، معناتها ما تكونش عندها قوه حتى مي تكون فوكاليزي، معناتها مجمعه في نقطه واحده. صير لها كيما المثال تاع الاغصان، معناتها غصن واحد قادر تقرده فاسيلمون. الاغصان ملي تكون متجمعه مع بعضهم يكون صعب الكسر تاعهم. هذه هي دونك القوه تستمد من كيما نقولوا العدد ولا الكميه ولا هذه هي. هذا هو لو برينسيپ تاعه. دونك رايحين نبدو لا فيديو تاعنا تاع اليوم. قلت لكم غادي نخرج شويه على الكونسيبت تاع داري، غادي ندير دي فوتو هكا ونعلق عليهم وكشو بيناتهم ترابط. دونك هنايا لا بروميير فوتو نشوفو هنايا العقل تاع الانسان، المخ تاع الانسان على حسب المعلومات اللي كاينين تاع العلماء وكاع يقول لك مكون من 100 مليار خليه عصبيه، معناتها 100 مليار تاع لي نيرون او العصبونات. حنا ما يهمناش العدد كعدد، ولكن يهمنا عدد كقيمة تاعه، معناتها عندنا عدد كبير من العصبونات ولا من الخلايا العصبية. هاد الخلايا العصبية كما نشوفهم هنايا عندهم كما نقولوا ميزات متعددة. معناتها هاد الخلايا العصبية هما اللي نفكروا بهم، هما اللي نجيبوا بهم الأفكار، هما اللي تكون من بينهم ردة الفعل تاعنا، معناتها ردة الفعل تنتج من هاد العصبونات وكاع. والميزة المهمة اللي نسحقوها في لا فيديو تاع اليوم اللي هي تخزين المعلومات. معناتها لي نيرون ولا الخلايا العصبية عندهم خاصية تاع تخزين المعلومات. هذا بالنسبة لعقل الإنسان. هذه الصورة الأولى. الصورة الثانية نشوفو هنايا هذا الشعار تاع بودي بيلدينغ ولا تاع كمال الأجسام. شا هو العامل المشترك بين كمال الأجسام وبين المخ ولا عقل الانسان؟ دونك المخ نجمو نعتبروه كيما العضله. دونك يدرب، كان عنده فترات وين يكون نشاط وفترات وين يكون في حاله راحه. دونك كيما لي زاتليت، النهار الاول قادر يجري 10 دقائق ربع ساعه ويعيا، نهار زاوج تاني عادي يجري ربع ساعه هكاك، نهار الثالث يبدا يطلع شويه 20 دقيقه، نهار الرابع قادر يلحق نص ساعه وهكذا. دونك عقل الانسان تاني كيما هكاك. النهار الاول تنجم تقرا، قال تنجم تركز في الدراسه تاعك حتى لربع ساعه، بعد راسك يدرك تنجمش تولي تركز، تنجمش تولي تستوعب. نهار الزاوج تاني كذلك، نهار الثالث، نهار الرابع تنجم تولي تتقدم، معناتها تلحق 20 دقيقه نص ساعه، راكم فاهمين كيما هكا. دونك العقل تاع الانسان لازم له تدريب تاع عقل الانسان. عقل الانسان لازم يتدرب، كل ما كان التدريب يوميا كل ما راح يكون كاين تطور في العقل تاع الانسان، في الخلايا العصبيه يكون كاين فيها تحفيز باش يكونوا المشابك ولا لي سينابس. دونك هادو هما لي سينابس. الخلايا العصبيه النهار الاول كما تكونش تعمل، ما تكونش محفزها باش معناتها ماكش محفزها على التفكير، ماكش محفزها على البديهيه، ماكش تحفزها على الحفظ. النهار ما تكونش عندها لاخر المشابك تاعها ما يكونوش كاينين. من بعد كي تبدا تحفز فيها تبدا تكون هذوك المشابك. نعطيكم ان اكزومبل. دونك نفترضوا هنا هذه خلية عصبية، هنا خلايا عصبية محيطة بها.
أنا باش نوضح لكم الأمر كيفاش داير. دونك هادو خلايا عصبية، وهنايا بيناتهم هادو لي سينابس ولا المشابك. المشابك هما الخيوط هادوك لي يربطو بين كل خلية وخلية. نقولو الانسان هذا قبل ما يبدا الدراسه، زعما الانسان هذا مقراش كاع في حياته، ماشي مقراش في حياته، معناتها ما يخدمش العقل تاعه، ما يخدمش المخ تاعه بزاف، راح يكون عنده مشابك كيما هكا، مش عدد من المشابك قليل. دونك انتقال تاع المعلومه من خليه لخليه راح يكون بطيء. علاش؟ الحاجه الاولى عندنا غير مشبك واحد، هذا الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه بين خليه بار اكزومبل هاد الخليه وهذه ما كانش انتقال تاع معلومه، معناتها ما ينجمش يجبد واحد المعلومات. يعني العقل تاع الانسان يخزن جميع المعلومات، ما كاينش اللي يقول لك باللي ما يخزنش، معناتها اي معلومه فاتت عليك راه غادي يخزنها العقل تاعك. علاش نقول لك تنساها ولا ما تنساهاش؟ هي القدره باش تنجم تروح تجبد هذيك المعلومه من العقل تاعك. معناتها صاير لها ديكم اكزومبل تاع واحد عنده غرفه، معناتها اي حاجه كان يكتسبها ولا هكا، كاع صوالح هكا حاطهم في ديك الغرفه، وغادي يبدا يدس فيها بالوقت. كاين واحد صوالح وين يولوا يخزنوا، ما تلقاهم تحت الطابله، تحت مش عارف انا في كاشكونت هكا ما يبانوش، بصح راهم في ديك الشومبرا. انت نهار كي تجي تدخل تحوس عليهم ما تلقاهمش، بصح كون تفتش غايه غادي تلقاهم. هذه هي. دونك اي معلومه تفوت على الانسان غادي تتخزن في العقل تاعه. علاش يقول لك ينساها ولا ما ينساهاش؟ هي القدره على استخراج تلك المعلومه. معناتها بين هاد النيرون وهاد النيرون ما كانش طريق، صا ديبون. كان ينجم يكون كاين طريق كيما هكا، معناتها يروح هكا يفوت على هاد الخليه، من بعد على هاد الخليه، من بعد عاد يولي عند هادي هنا باش يستخرج هاد المعلومه. هنا يستخرجها ولكن بطريقه بطيئه. النهار اللي يولي الانسان يمارس كيما نقولوا يقرا ويدرس هكا ويحفظ بزاف وكاع، غادي يتشكلوا هادوك المشابك، معناتها غادي يولي عندنا ريزو كيما هكا. معناتها سرعه الانتقال تاع المعلومه هي كاينه، قادر يزيد مشابك اخرى، معناتها بين هاد الخليه وهاد الخليه تما يولي يفوت ديريكت بين خليه وخليه، معناتها ما يفوتش على هاد الخليه اللي في بيناتهم في الوسط. انتقال تاع المعلومه يكون في الساعه، يتم بسرعه. هادو دونك المشابك. هذا ان اكزومبل نفهمكم التطور تاع المشابك كيفاش يقدر يعاون في استرجاع المعلومات وترابط المعلومات فيما بيناتها. كاين انسان وين تسقسيه تعطيه معلومه تقول له هذه المعلومه باش تفكرك، قادر يجبد لك معلومه اخرى. كيفاش المبدا كيما هكا، معناتها هذيك المعلومه راهي في هذه الخليه هنايا، دونك من هذه الخليه قادر ينتقل لهذه اللي هي الحياه ديك تفكرها. معناتها نعطيكم مثال، نقول لكم اللون الازرق. اللون الازرق باش يفكركم، كاين اللي يقول لك فكرني بالسماء، كاين يقول لك فكرني بالبحر وكاع. مثال تاع اللون الازرق، هذه هي خليه يسموها اللون الازرق، نديروها بالازرق. هذه خليه تاع اللون الازرق مخزن فيها اللون الازرق. دونك كاع الخلايا اللي مرتبطه معاها راح تفكره. دونك هذا نعتبروه بالك هذا البحر، هنايا هذا السماء، هنايا مش عارف هنايا شيء اخر ازرق، هنايا تاني هنايا بين هذه وهذه كاين ترابط، تاني تفكره بحاجه اخرى عندها علاقه مع اللون الازرق. دونك يجبد كاع هاد الصوالح، معناتها كاين ترابطات بين هاد الخلايا. اذا الانسان قلنا كل ما يتعود على الدراسه، كل ما يتعود على الحفظ وكاع، راح غادي يطور هذوك المشابك. كان يقول لك انايا الدراسه تاعي زعما قليله ولا ما يبغيش يقرا، ولا كاين سكون ابل لي برين جيمز. هادو لي برين جيمز كاش فينا اللي ما عندهش سمارت فون، دونك تدخلوا البلاي ستور وتديروا لي برين جيمز. كاين هادوك لي زابليكاسيون، دوك تلقوا فيهم كاين التمارين تاع ردة الفعل، معناتها تم دير له وي ونو، هادوك لي كاستيون هادوك تاع زعما يفوت لك هكا لون، يقول لك هذا لون ازرق ولا ماشي ازرق، ويحشيها لك بالاخر. راكم عارفين الكونسيبت كي دير له وي ونو. كاين اللي تاع كاين دي كاستات وين يعطيك معادلات رياضيه وانت تحلهم، ولا يعطيك 4 صور يقول لك جبد لي بين زعما العامل المشترك بيناتهم، ولا شيء مثل هاد الصور، يعطيك حروف تتكون هذيك الكلمه. دونك هادو سي دي كاستات ثاني تتعلموا بهم، تفوتوا بهم وقت ممتع. كاين اللي عاجبين هذوك الاخر، وفي نفس الوقت ثاني راكم تطوروا في سرعه البديهيه تاعكم، وكاين ثاني اللي يطوروا بهم
تخزين المعلومات معناتها قدرة على الحفظ. هذا بور لي برين جيمز. دونك هادي اون جينيرال. دروك ندخلو شويه اون ديتاي كومون سو سوفونير دو تو. دونك كاين بوندون لونطون، كاين رابيدمون. كاين مراجعة تاعنا، كاين اللي يراجع عنده امتحان منا وثاني على حسب الوقت راكم تفرجوا فيه لا فيديو. كاين اللي هيتفرج في هاد لو مومون هاد لا فيديو عنده لي زيكزامان تاعه منا على شهرين من على 3 شهور، دونك راح يدخل مع مجموعة تاع بوندون لونطون. وكاين اللي راه لي زيكزامان تاعه سي بيانطو بور 15 جور ولا راح يدخل في رابيدمون. دونك بوندون لونطون لا بروميير ريبيتيسيون سفي تو سويت. معناتها اليوم درت الدرس تاعك، اليوم درتو الدرس، راح تدي الدرس تاعك كي ترجع للدار ولا الغرفة تاعك ولا راح تبدا تعاود تراجعه. دير هذه المراجعة الأولى. المراجعة الثانية ديرها من بعد 20 حتى 30 دقيقة، معناتها من بعد نص ساعة تعاود تراجع داك نفس الدرس وراك مريح. درتو درس اليوم تروح تراجعه الضربة الأولى بروميير ريبيتيسيون تو سويت، دوزيام ريبيتيسيون ابري 20 à 30 مينوت. لا تروازيام ريبيتيسيون مي ديرها غدوة من داك، درتو الدرس الثاني تروح تعاود تراجع الدرس تاع أمس، تراجع الضربة اللي طلع تشوفه وتدخل في الدرس تاع اللي تقروه اللي قريتوه اليوم. دونك دير له بروميير ريبيتيسيون تاني تاعه ودوزيام ريبيتيسيون تاع الدرس الثاني. بلوتو كاتريام ريبيتيسيون سو في ابري 2 à 3 سيمان، ولا كاين اللي يديرها في نفس الاسبوع. معناتها نقرو الحد اثنين ثلاثة رابعة خميس، دونك كل يوم نديرو درس. كاين اللي نهار الجمعة يعاود يراجع هذوك الدروس، يراجعهم كاع كيف مع بعض. 5 ريبيتيسيون ابري 2 à 3 مات، معناتها من يقرب ليكزامان الاسبوع الاخير قبل الامتحانات دير لا 5 ريبيتيسيون. هذا للناس اللي عندهم وقت كافي من الامتحان، معناتها عندهم شهرين حتى 3 شهور. اللي عنده باقي له 15 يوم ولا امتحان ولا اسبوع ولا يدخل في الجروب تاع رابيدمون. دونك بروميير ريبيتيسيون سفي تو سويت، معناتها درتو درس اليوم تراجعه كي تولي للبيت. دوزيام ريبيتيسيون تاني ديرها ابري 15 à 20 مينوت. الاختلاف وين يدخل في لا تروازيام ريبيتيسيون. لا تروازيام ريبيتيسيون ديرها ابري 6 à 8 heures، معناتها من بعد 6 حتى 8 ساعات. درتو كل صباح تخرج على 12. كاين اللي راح يفطر، كاين اللي راح يرقد ولا مش عارف. من بعدها يروح يشوف الدرس تاعه يراجعه لا بروميير ريبيتيسيون. دوزيام ريبيتيسيون ديرها ابري 15 à 20 مينوت، معناتها هنايا راه شويه 2-3 هكا ولا قبل ما يرقد شويه ساعه تاع الليل 10 ل 11 هكا ولا يدير لا تروازيام ريبيتيسيون. لا كاتريام ريبيتيسيون يديرها الغدوه من داك كي يبغي يدخل في الدرس الثاني. هذه هي ثاني درس ثاني يدخل له بريمير دوزيام تروازيام اي كاتريام ريبيتيسيون. هذه كومون سوفونير دو تو، معناتها كيفاش ولا الطرق ولا المراحل اللي تستعملوهم في الحفظ. معناتها هادو لي ريبيتيسيون ولا كنسموهم حنايا لي كوش، بريمير كوش دوزيام كوش تروازيام كوش كاتريام اي سانكيام كوش. جينيرالمون 3 à 4 كوش سون سوفيزونت، معناتها باش تدي هذيك 12-13 هكا ولا. كاين اللي يبغي يبلع 18 ولا ماجوري، دونك يدخل في 5 حتى 6 ريبيتيسيون. هذه كومون سو سوفونير. مانتنون درت 2 زيكزامبل. كاين هنايا 2 بوليكوب، سي لو ميم بوليكوب توجور، سي لا ميم باج هنايا، وحده لونتها وحده ما لونتهاش. دونك نبغي نعطيكم دي بتيت استيوس كيما هكا كيفاش تتعاملوا مع لي بوليكوب تاعكم، هذه خصوصا صحاب الميديسين. دونك الحاجه الاولى لكم ترقموا الدرس تاعكم. ترقموا الدرس علاش؟ باش ما يهملك حتى درس. معناتها ترقمهم، دير الدرس الاول نيميرو 1، الدرس الثاني دير نيميرو 2، نيميرو 3 وهي ماشيه بالتوازي. مع هذا اش دير؟ يكون عندك تاني دفتر صغير هكا ولا تاني تكتب فيه الموديول، كان الموديول الفلاني، ودير العناوين تاع الدروس وتكتب الارقام تاعهم. قال بلي الدرس مش عارف كيما تاع لي مالفورماسيون هذا سي نيميرو 15، معناتها كي تروح لي بوليكوب تاعك تحوصي نيميرو 15، تحوس هنايا جينيرالمون تكتبوها هنايا فوقا باش تكون سهله القراءه هكا ولا باش تلقوها في الساعه، باش ما تضيعوش الوقت تاعكم في كي تكونوا تبحثوا على لي كور تاعكم. حاجه ثانيه التلوين
التلوين تاع العناوين، وماذا بيكم يكون بلون مختلف. دونك كيما هنايا لي مالفورماسيون هنايا باش تعرف العنوان تاع الدرس في الساعة. هنايا العناوين شغل كي تلونهم تقراهم في الساعة معناتها شغل تجلب الانتباه تاعك، ماشي كيما هنايا كلش راك حاب ما يلقلك حتى تقرا عاد باش تعرف راه مهم واللي ما راهش مهم. كيما هنايا تلون عناوين بيان سور باش تستفهم في راسك، راك ملونهم. وثاني الكلمات المفتاحية قادر تسطر عليهم ولا ثاني تلونهم. دونك الامور اللي تحسوهم اساسية في البوليكوب معناتها اللي ينبنى عليهم الدرس تلونوهم، باش من بعد كي تعاودوا تولوا لا ريفيزيون تعاودوش تراجعوا كلش، تعاودوا تراجعوا ديك الكلمات المفتاحية. من هذوك الكلمات المفتاحية تعاودوا تسترجعوا كاع المعلومات اللي قريتوهم. دونك تلونوا الكلمات المفتاحية وثاني كان يسطر عليهم. تلونوا ثاني الأعداد اللي تحسوهم مهمين، الأعداد اللي تحسوهم مهمين ثاني تلونوهم. وثاني قلنا تلونوا العناوين دونك باش تستفوهم، والعناوين الكبيرة والعناوين الصغيرة معناتها لي غران تيتر لي سو تيتر اللي ماذا بكم يكونوا بلون مغاير، معناتها باش نديروا الشيما تاع الكور ولا سكولات دو كور باش تدوا عليه نظرة عامة. وهنايا ندخل في لي ريزومي ما تنسوش لي ريزومي. علاش لي ريزومي؟ باسكو باش ما تنساش حاجة الأولى غادي كي تقراها هنايا كما شفنا قلنا العصبونات ولا لي نيرون عندهم قدرة على تخزين المعلومات. كاين لي نيرون اللي غاديين يخزنوا كما نقولوا الصورة تاع البوليكوب، معناتها يخزن الصورة تاع هاد الكتبة. هذه الحاجة الأولى. كاين اللي كيدير لي ريزومي راح يكتب، معناتها كاين تاني عصبونات ولا دي نيرون اللي غادي يخزنوا هذيك الكتبة، معناتها نفس المعلومة غادي تخزنها على شكل صورة وعلى شكل كتابة، معناتها كلمة. كاين اللي قادر يروح حتى يرسم كما في الاناتومي باغ اكزومبل، كاين اللي يروح يرسم لي ميس ولا يرسم لي فيسو هكا وكاع. معناتها راه خزن المعلومة على ثلاثة، خزنها على معناتها الصورة هنايا تاع الكتابة راه خزنها بكتابة، وثاني راه خزنها بالرسم. معناتها راه عنده 3 نيرون راهم مخزنين له نفس المعلومة، عنده شانس كبيرة باش يسترجع هذيك المعلومة. دونك هذه بور لا ريفيزيون. دونك كاين تاني اوسي لي مويان منيموتكنيك. هادو لي مويان منيموتكنيك باش تعقلوا عليهم، باش تعقلوا على واحد الصوالح. قبل ذلك il faut comprendre avant apprendre، معناتها إلا تفهم قبل ما تحفظ. باسكو الحفظة سي نورمال كاع ننسو، ما كانش لي ما ينساش. فهمتكم كيفاش اللي يتم اخر البروسيسوس تاع النسيان، معناتها كيفاش ننسو صوالح. قبل ذلك قلت لكم il faut comprendre avant apprendre. علاش؟ نعطيكم اكزومبل هنايا. دونك كنعطيكم هاد الجملة تاع rien ne vient jamais ولا je vais route nationale، نجمو تحفظوها. كاين لي je vais route nationale جي ساهلة ينجم يحفظها، بصح ما راهش فاهمها. علاش؟ ما راهش فاهم هاد الالوان اللي غادي نديرها. ان اكزومبل تاع لو سي جي. دونك باش نديرو لو سي جي، هذا جوست ان اكزومبل باش نفهمكم هادو لي مويان منيموتكنيك. كاين باش نديرو لو سي جي كاين دي ديليفاسيون. دونك ديليفاسيون هنا باش نبرونشوهم. كاين الحمراء، كاين الحمراء، كاين الكحله، كاين الخضراء، وكاين الصفراء. دونك الحمراء تجي في اليد اليمنى، والصفراء تجي في اليد اليسرى، والكحله تجي في الرجل اليمنى، والخضراء تجي في الرجل اليسرى. دونك كاين اللي يحفظها rien ne vient jamais. دونك rien ne vient jamais. دونك rien هنايا rouge، le noir vient vert، jamais jaune. ولا كاين يحفظها je vais route nationale، je vais route nationale. دونك jaune vert rouge noir. كاين يحفظها كيما هكا. دونك هادو لي مويان منيموتكنيك. دونك كاين تاني كتب تاع لي مويان منيموتكنيك، ولا كاين كل واحد مش عارف يعني كاين امور اللي تفكرها بهذوك الاشياء. بون كيما هذه تاع جو في روت ناسيونال، كاين اللي نجم يختصرها في حاجه اخرى. هادو بو لي مويان منيموتكنيك. دركا نجو لا ريفيزيون. لا ريفيزيون لو بلوز امبورطون اللي يكون عندكم مخطط ولا ان بلانينغ تاع لا ريفيزيون تاعكم. بلانينغ هذا علاش؟ بلانينغ الحاجه الاولى غادي تدي 2 سوايع ولا ساعه ونص ولا كل واحد كيفاش تشوف لي كور تاعك. كما قلت لكم قبيله يكون عندكم دفتر حاطين فيه لي كور تاع كل موديل وحده،
وكل موديل دايرين فيه لي كور تاعه. قال هذا الموديل رانا دايرين فيه 5 تاع لي كور، هذا دايرين فيه 10، هذا دايرين فيه 7، كل واحد وكيفاش. دونك في هذاك الدفتر راكم دايرين لي كور، بيان سور لي كور راكم قارينهم راح تكونوا ملونينهم ولا دايرين حداهم اشاره تاع اكس ولا كل واحد واش يدير. المهم يعلم هذاك الكل راه قاريه. تشوف داك الدفتر تاعك قال خاصني هنا في هذا الموديل باقي لي 3 كور، في هذا الموديل باقي لي 2 كور، هنا باقي لي كور واحد، هذا الموديل راني مكمله. دونك اذا تتشاوروا مع انفسكم كيما هكا تدي ساعه ولا كل واحد وكيفاش ودير هاد لو بلانينغ. قال الحاجه الاولى باش تبدا تقلع الاوقات اللي كيما نقولوا ما عندكش فيهم دراسه. باغ اكزومبل قال بلي هنايا ديمونش ولاندي عندي ان كور في لافاك معناتها من 8 ل 10 ولا من 8 ل 11 عندي كور في لافاك. دونك نديرها هنايا ونسطر عليها بلي لافاك هذه. ثاني الماردي كاين عندي كور ميركودي وجودي. فوندردي كان جمعة الصباح كي يبغي يرقد، وكاين عندنا وقت تاع الصلاة. دونك هادو تبدو بهاد الامور تقلعوهم وديروهم على جهه. كاين اللي يدير سبور سيرتو هذا ستان بلانيك سيرتو بور لا ديرنيير سيمين قبل لا ريفيزيون. نعطيكم غير اكزومبل ما تطبقوش نيشان. كاين اللي يبغي يدير سبور، كاين اللي من بعد السبور يبغي يروح يريح شويه، راكم عارفين بعد سبور تكون عيان وكاع. كاين في هذيك لا سيمين يبغي يدير سبور باش يقلع داك ستريس وكاع. المهم يقلع هاد الامور كما نقولوا اللي ما ينجمش يقرا فيهم. من بعد يبدا يبدا يشوف كاين بلي كاين ينجم الصباح ينوض على 6 من 6 ل 8 هذيك 2 سوايع يقرا فيها. الصباح يقرا دي موديل اكزومبل موديل تاع حفظه قال بلي اناتومي باقي لي نحفظ ولا ايستو تاعني هنايا تاني ميركوريدي عندها اناتومي. ماردي صباح يبغي يقرا بيوفيزيك، كل واحد وكيفاش. دونك عطيتكم ان اكزومبل كيما هكا ديروا ان بلانينغ. لو بلانينغ علاش ديروه؟ كاين اللي يقولك بلي زعما نجم ندير بلانينغ في راسي هكا ونعرفو كاع. لو بلانينغ هنايا علاش ديروه وماذا بكم كاين اللي يبغي يخدمه بالاكسل يامبريمي صح، ولا كاين اللي يبغي يكتبه بيده كيما هكا. المهم اللي قلاه يكون مكتوب يكون قدامك علاش باش تلتزم به بلانينغ. مثلا كي تشوف بلانينغ تلتزم به وتعرف بلي راه عندك التزامات، تعرف بلي راه عندك ان بلانينغ وراه عندك وقت وين غادي تجي وتقرا فيه ودير. ماذا بكم تاني قال صباح صاي قريت اناتومي دير كيما هكا. قال هاد النهار قاع كملته صاي باش ترتاح نفسيا. قال بلي مبقاليش بزاف باش على تعرف نسبة تاع التقدم تاعك. قال بلي هذا انا قريته، هذا انا قريته جينيتيك انا مقريتهاش باغ اكزومبل، انا سيتو صاي كملتها ولا باقي لي شويه. راكم فاهمين؟ دونك وعلى فكره بلانينغ جامي لا واحد كمل بلانينغ. معناتها انا نعطيكم هذه زعما التجربه تاعي، جامي درت بلانينغ وخرج لي نيشان. دونك ما تقلقوش الا ما خرجتكمش بلانينغ نيشان ولا سي با ان بروبليم، سي با غراف. المهم يكون عندك نسبة تاع انجاز، معناتها كي تلحق 60 70% تاع انجاز من هذاك بلانينغ معناتها سي ديجا راك درت حاجة مليحة. دونك فوالا هذه هي لا فيديو تاع اليوم. قبل ما نكملوا لا فيديو دونك درت لكم هذه الصورة تاع ستيف جوبز study smart and study hard student motivation. دونك كاين اللي يعرف كاع هاد الصوالح كاع هاد الامور يعرفها، امور كاع هادي تاع لا ريفيزيون كيفاش ريفيزي كيفاش ينظم الوقت تاعه يعرفها. اكزومبل كيما هنايا نعرف كاع هاد الامور، بصح خاطرات ما يكونش عندك هذيك لونفي باش تقرا ولا ما تكونش عندك هذيك لا موتيفاسيون باش تقرا. الحاجه الاولى يلقلك تفكر الهدف تاعك، علاش راك داير ميتين ولا علاش راك داير اوتر برونش. علاش راك داير ميتين؟ كاين اللي باغي يدير طبيب دونك يشوف روحه طبيب، كاين اللي باغي يدير سبيسياليتي ولا دونك هادي سالوي موتيف. دونك تزيد ترفع من المعنويات تاعه وكاع، دونك تعطيه هذيك الرغبه باش يروح يقرا ويروح يضحي. دونك جينيرالمون هذه الموتيفاسيون تكون في لا ديرنيير كانزان، دونك 15 جور قبل ليكزامان هكا ولا موتيفاسيون باسكو لا ديرنيير كانزان توجور كيما شفنا هنايا بلانينغ تنوض الصباح على 6 ترقد على 12 تاع الليل، ترقد 6 سوايع في النهار شارجي بالقرايه وكاع سي نورمال. دونك الواحد يتعب وكاع مي لو يفو اون موتيفاسيون. دونك اللي قلاه يتموتيفا يعرف روحه واش راح يدير، يعرف الهدف تاعه معناتها لو بوت من كاع هاد القرايه ومن هاد التعب وكاع. اي فوالا دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم، سيتي بور لي 5000 ابوني.
دونك غادي ندير لكم ان سونداج الى عجبكم لو تيب تاع هاد لي فيديو كيما هكا، قول لي وي ولا نو، وماذا بكم يعني تقولوا لي لا فيديو ان شاء الله بروشان اللي نديروها في هاد لو ستيل. دونك عطوني الاقتراحات تاعكم كاع، ما تنسوش ديروا جيم بارطاج تابوني في لاشين. بيان سور بيان سور بيان سور ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لا فيديو، ما تنسوش تاني تبارطاجوها مع صحابكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.